تعالوا بقى نعمل بقسماطايه. النهارده هاكلها بجبنه، كان نفسي يبقى فيه شويه دق وشويه شاي كده، وقلنا بقى ايه نعملها في السريع نفطر بيها، ما بتاخدش اي وقت. بصوا بقى، كوبايتين من المج العادي بتاعنا نروح معايرينهم كده، ماشيين مع بعض اهو خطوه خطوه. كوبايتين دقيق زي ما انتوا شايفين كده. بصوا بقى، عايزين نعمله بقسماط ناشف اللي هو صوابع البقسماط، من هنضيف مكون ومكون. لا، عايزين نعملها طريقه زي ما احنا عملناها كده. هنقول على مكوناتنا. اول حاجه معلقه سكر كبيره، وكيس خميره، وذره ملح، وقلب كل الخليط بتاعنا كده. عايزاه بقى بقسماط ناشف يبقى 3 معالق من الزيت كده. عايزاه كمان يبقى طري، هتحطي كمان معلقه سمنه كده. كده ماشيين مع بعض اهو خطوه خطوه. ممكن نعمل البقسماط الناشف، وممكن نعمل البقسماط اللي احنا عاملينه في اول الفيديو. بصوا بقى، عايزه بس السمنه مع الزيت مع الدقيق كده على ايديا، ادعكهم في بعض كده وبصهم، ويبقى معانا بالشكل ده. واجهز كميه ميه جنبي، وناخد حبه بحبه ونعجنهم كده مع بعض. كده ماشيين مع بعض اهو خطوه خطوه. كده يعتبر العجينه بتاعتي ما خدتش كوبايه الا ربع من الميه كده بالشكل ده كده. بعجن العجينه وبتتلم معايا بكل سهوله كده. ماشيين مع بعض خطوه خطوه. احنا لغايه دلوقتي احنا بنلم العجينه وكده اتلمت معايا. ويلا بينا بقى ايه نعجنها. هنجيب البورده خشب كده واعجنها عليها زي ما انتوا شايفين. مش هتلزق معاكي ولا اي حاجه. معلقه السمنه اللي معانا والزيت مش هتخليها تلزق معاكي. بس نخدم العجينه بتاعتنا كويس كده، ونسيبها بقى ترتاح شويه 10 دقايق بس، ونبدأ نستخدمها عشان نخليها تخمر معانا. ونشوف كده احنا ماشيين مع بعض خطوة خطوة، وهنقول على كل حاجة بنعملها كده. كده بقى هنسيبها ترتاح، ونجيب بقى معلقتين من السمسم الابيض كده افردهم في طبق. وكده بقى هقطعها على 3 كور بالشكل ده كده. افردها كده مستطيل، والفها وابرمها كده زي ما انتوا شايفين. واروح ايه عاملاها ايه قافلاها على بعض كده، اعمل لها زي دايره بالشكل ده. واحطها في السمسم، وارجع تاني احطها على الورق الزبده بالشكل ده. وعايزه اقول لك بقى بتاخدش اي وقت وسهله وما بتلزقش معانا. بصوا بقى، برمتها كده واروح حطها في السمسم، وكده يبقى التانية. يبقى كوبايتين من الدقيق عملوا لي 3 من ايه من البقسماطه دي. بصوا بقى كده اهو. كده نخلص بس البقسماط بتاعنا، وبعد كده بقى نسيب البقسماط بتاعنا ده يخمر، وبعد كده نشوف هنعمل ايه مع بعض بالشكل ده كده. يلا بينا. هو كده بقى انا بظبطه قبل ما اسيبه يخمر. واروح بقى كده بعد ما يخمر هروح جايبه بقى سكينه ومشرشطاه كده، علشان بس ايه نعمل له شكل بالشكل ده. يلا بينا بقى هنحطه في الفرن، وهيبقى ده شكله، وده بعد ما طلع. وكده بقى بقول لكم تعالوا بقى افطروا معايا. ولو عجبكم الفيديو ما تنسونيش بلايك ومتابعه عشان يوصل لكم كل جديد. واشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.